بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين واجعلنا هداة مهتدين. لا يزال الحديث موصولا في التعليق على كتاب الروض المربع، وصلنا إلى قول المصنف رحمه الله: فصل: ويجب في الفطرة صاع. نعيد من هنا الارتباط الكلام ببعضه. تفضل الشيخ. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين والمستمعين ولجميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله: ويجب في الفطرة صاع 4 أمداد، وتقدم في الغسل من بر أو شعير أو دقيقهما أو سويقهما، أي سويق البر أو الشعير وهو ما يحمص ثم يطحن، ويكون الدقيق أو السويق بوزن حبه، أو صاع من تمر أو زبيب أو أقط يعمل من اللبن المخيط، لقول أبي سعيد الخدري رضي الله عنه: كنا نخرج زكاة الفطر إذ كان فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم صاعا من طعام، أو صاعا من شعير، أو صاعا من تمر، أو صاعا من زبيب، أو صاعا من أقط. متفق عليه. نعم، ذكرنا في الدرس الماضي أن هذه الأصناف الخمسة هي التي تخرج منها زكاة الفطر، وهي كما ذكر المصنف: البر والشعير والتمر والزبيب والأقط، وذكر الحديث الدال عليها وهو حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه. نعم، تفضل. والأفضل تمر فزبيب فبر فأنفع فشعير فدقيقهما فسويقهما فأقط. هذا بالترتيب في الأفضلية، فقدموا التمر، وذكروا أن تقديم التمر هو لأمرين: لأثر ورد في ذلك بخصوصه، ولأن فيه منفعة، فهو يجمع بين كونه طعام وبين كونه مصنف على أنه فيه نوع من الحلوى والسكر ونحوه، ففضلوه لأجل هذه المزية. ثم قالوا بعده الزبيب، ثم البر، ثم الأنفع في الاقتيات والأنفع في دفع حاجة الفقير، ثم الشعير، ثم الدقيق، دقيقهما يعني دقيق البر ودقيق الشعير، ثم سويقهما سويق البر وسويق الشعير. وأخروا الأقط لأنه ليس يوجد عند كل الناس، ولا كل الناس يستسيغ أكله، فهو مؤخر، ولكنه ورد في حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه. نعم. فإن عدم الخمسة المذكورة أجزأ كل حب يقتات وثمر يقتات، كالذرة والدخن والأرز والعدس والتين اليابس. يعني على المذهب، قاعدة المذهب أنك لابد أن تخرج الزكاة من هذه الأصناف الخمسة تحديدا، ولا تخرج من غيرها إلا إذا عدمت هذه الأصناف الخمسة. والرواية الثانية عن الإمام أحمد، والتي عليها الفتوى عندنا في المملكة العربية السعودية، أن زكاة الفطر تخرج من كل ما يقتاته الناس، سواء كان الناس يقتاتون أرز ولا يقتاتون بر ولا يقتاتون غيره. والمصنف هنا قال: فإن عدم الخمسة المذكورة، أو عدم بالضبطين تصلح، أجزأ كل حب يقتات وثمر يقتات. فهم ذكروا هنا في المجزئ أن يكون مقتاتا، وذكروا أيضا أن يكون مدخرا سابقا. نعم. ولا يجزئ معيب كمسوس ومبلول وقديم تغير طعمه، وكذا مختلط بكثير مما لا يجزئ، فإن قل زاد بقدر ما يكون المصفى صاعا لقلة مشقة تنقيته. وكان ابن سيرين يحب أن ينقي الطعام، قال أحمد، وهو أحب إليه. قال: ولا يجزئ معيب. هو سيذكر الآن الأصناف التي لا تجزئ في زكاة الفطر.
طبعا الله جل وعلا يقول في كتابه الكريم: ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه. فنهى العباد عن إخراج الخبيث، والمقصود بالخبيث هنا غير الجيد وغير الحسن وغير الطيب، فالمعيب هو مصنف ضمن هذا الوصف. وذكر أمثلة على ذلك، قال كالمسوس، والمسوس قالوا لأن السوس قد أكل جوفه، ولذلك لو أتيت بحب مسوس ووزنته بحب غير مسوس لاختلف الوزن، فذاك أصبح خفيف وليس له جرم. وكذلك المبلول، والمبلول عكس المسوس، المسوس يخف والمبلول يكثر فهو ينتفخ. وقالوا المبلول هنا ليس المقصود المغسول، فلو كان الحب يحتاج إلى غسل فيغسل، لكن المبلول هو الذي أصابه ماء أو بلة وبقي وقتا متأثرا بها فانتفخ الحب بهذا الضرر. قال وقديم تغير طعمه، وقديم يعني حب قديم وأصبح طعمه متغير. فأما إن كان الحب محفوظ بطريقة جيدة ولم يتغير طعمه، فهنا قوله قد تغير طعمه هذا قيد، فإذا لم يتغير طعمه فإنه يجزئ إخراج الحب ولو كان قديما. طبعا ولا يجزئ أيضا على المذهب إخراج اللحم ولا اللبن. لماذا؟ لأنهما ليس بمكيلين. ولا يجزئ كذلك إخراج العنب ولا الرطب لأنه ليس جافا، قد ذكرنا سابقا أنه لا بد أن يكون الحب مجففا ونحوه. قال المصنف وكذا مختلط بكثير مما لا يجزئ. وكذا مختلط بكثير مما لا يجزئ، يعني لو كان عندك حب نصفه أصابه السوس ونصفه سلم، فأنت أخرجت شيء من السليم مع شيء من المسوس، فقالوا لا يصلح إذا كان هذا الذي لا يجزئ هو الأكثر. أما إن كان قليلا ولم تعتبره في الوزن فإنه يجزئ، ولذلك قال وكذا مختلط بكثير مما لا يجزئ. فإن قل ليش؟ المقدار الذي لا يجزئ. فإن قل المقدار الذي لا يجزئ زاد من المقدار المجزئ بقدر ما يكون المصفى صاعا. فمثلا لو قلنا عنده حب مسوس قدره صاع، وعنده حب غير مسوس قدره صاع، فأخرج صاعين وأعطاها الفقير، فلا بأس ما دام الحب المصفى مقداره صاع، هذا مجزئ. ويتولى الفقير عزل المسوس عن غير المسوس. ولذلك قال لقلة مشقة تنقيته. لقلة مشقة تنقيته على من؟ على المخرج ولا على الفقير؟ لا، على الفقير. على الفقير، المقصود هنا على الفقير، يعني أن الفقير إذا أعطيته حبا مختلط بعضه سليم ومجزئ في إخراج زكاة الفطر وبعضه غير مجزئ، فإن الأمر بالنسبة لهذا الفقير ليس عسيرا، يستطيع أن يفصل هذا عن هذا. يقول وكان ابن سيرين يحب أن ينقي الطعام، قال أحمد وهو أحب إلي. يعني هو الآن يقول أنت لو أعطيت الفقير الحب هذا وهو الذي ينقيه لا بأس، وإن كان الأفضل والأولى أن يقوم الذي يخرج الزكاة بتنقيته. نعم. ولا يجزئ خبز لخروجه عن الكيل والادخار. يقول ولا يجزئ خبز لخروجه عن الكيل والادخار. ولا يجزئ خبز ولو كان من الأصناف السابقة، يعني ولو كان من بر أو من شعير أو من ذرة. لماذا؟ قالوا لأمرين: الأمر الأول أنه خرج عن الكيل والادخار فلا يعلم قدره، والأمر الثاني لأنه يتغير فتفوت المنفعة والانتفاع به، ولم يكن عندهم قديما فريزرات ويحفظون الخبز فيها وبعدين يجون يسخنون بالسخانات مثل زمننا، لا، كان مثل تعرفون الآن ولو كانت المنطقة حارة لو بقي الخبز فيها يوم أو يومين يتعفن، فقالوا مثل هذا الخبز لا ينتفع به، والمقصود أن يعطى الفقير الشيء الذي ينتفع به. وذكروا هنا مسألة وهي يكثر السؤال عنها، وهي إخراج القيمة. هل يجزي إخراج القيمة في زكاة الفطر؟ طبعا مذهب الحنابلة ووافقهم المالكية والشافعية وابن حزم من الظاهرية، وهو قول جمهور الفقهاء من المتقدمين والمتأخرين، أنه لا يجزي إخراج القيمة في زكاة الفطر. وذكروا لذلك 3 أدلة، يعني هي ظاهر الأدلة. الدليل الأول أن النبي صلى الله عليه وسلم نص في حديث أبي سعيد الخدري على الأصناف التي تخرج زكاة الفطر منها،
فنص على البر والشعير والتمر والزبيب والأقط، وتنصيصه صلى الله عليه وسلم على هذه الأصناف دليل أنها مقصودة بذاتها. الأمر الثاني أنه لم يرد أن الصحابة رضي الله عنهم كانوا يخرجون زكاة الفطر من القيمة مع وجود السبب في زمنهم، ومعروف أنه إذا كان السبب موجودا والمانع منتفيا ولم يفعله الصحابة رضي الله عنهم فدليل أنهم لم يكونوا يرون جوازه. الأمر الثالث قالوا المقصد من زكاة الفطر هو إظهار هذه الشعيرة وبيانها وأن تكون واضحة للناس كلهم، ولذلك لو اقتصر الناس على إخراج القيمة فربما وقع إخلال في هذه الشعيرة. هناك وجه عند الحنابلة اختاره ابن تيمية رحمه الله أنه يجوز عند الحاجة، إذا قامت الحاجة لإخراج زكاة القيمة جاز. وابن مفلح تردد هل هذا وجه ولا رواية عن الإمام أحمد. طبعا هو صح رواية عن الإمام أحمد في إخراج القيمة في زكاة المال، أما في زكاة الفطر فالذي يقوى أنه ليست برواية عند الإمام أحمد، وإن كان وجه عند فقهاء الحنابلة. نعم تفضل. ويجوز أن يعطى الجماعة من أهل الزكاة ما يلزم الواحد، وعكسه بأن يعطى لواحد ما على جماعة، والأفضل ألا ينقص معطى عن مد بر أو نصف صاع من غيره. نعم. يقول ويجوز أن يعطى الجماعة من أهل الزكاة ما يلزم الواحد والعكس. فمثلا لو أن عندنا شخص تلزمه زكاة الفطر والذي يلزمه مد من البر، فأخذ المد هذا وقسمه في 3 أكياس ووزعه على 3 فقراء، طبعا هذا يجوز، وهو بالاتفاق حكاه ابن قدامة رحمه الله. والصورة الثانية العكس، لو كان عندنا جماعة أنا والشيخ طلال والشيخ أنس وقمنا وأخرجنا زكاة الفطر وأعطيناها واحد، يعني 3 أشخاص يعطون زكاة الفطر لواحد، فأيضا يجوز. نلاحظ أنه قال هنا أن يعطى الجماعة من أهل الزكاة. من المقصود بأهل الزكاة؟ الأصناف الثمانية. ولذلك أهل الزكاة الذين تصرف لهم زكاة الفطر هم أهل الزكاة الذين تصرف لهم زكاة المال في المذهب. والوجه الثاني الذي اختاره ابن تيمية قال لا، زكاة الفطر تفترق عن زكاة المال، فتصرف زكاة الفطر لمن كان محتاجا إليها كالفقير والمسكين وابن السبيل. قال لأنه جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وطعمة للمساكين، وهؤلاء مساكين محتاجين إليها. أما المذهب فهو يطلق، وإطلاق المذهب لعله أقرب في هذه المسألة. ثم قال والأفضل ألا ينقص معطى عن مد بر أو نصف صاع من غيره. طبعا تعرفون أن البر أحب، والذين يعني يقتنون البر يرغبون فيه، وهو عند الناس أرغب، فالذي يخرجه هو عنده أرغب، والذي يعطى هو عنده أرغب، لأن الناس يقتاتون البر أكثر من الشعير ومن غيره من أنواع الحبوب. فلذلك خفف المقدار في البر وزيد في غيره في الشعير والذرة ونحوها. نعم. وإذا دفعها إلى مستحقها فأخرجها آخذها إلى دافعها، أو جمعت الصدقة عند الإمام ففرقها على أهل السهمان فعادت إلى إنسان صدقته، جاز ما لم يكن حيلة. هذه مسألة لو افترضنا أن الإنسان أخرج زكاة الفطر ثم عادت إليه مرة أخرى، فقالوا لا يخلو الأمر من عودها إليه من صور. الصورة الأولى أن يكون الإنسان مثلا فقير وأعطي زكاة الفطر، واجتمع عنده في ليلة العيد أكثر من 10 صاع أو 20 صاع، فأصبح هو غني لما اجتمع عند هذا المقدار، هو فقير لكن أصبح غنيا، فوجبت عليه هو زكاة الفطر. فلو قام وأعطاها شخص آخر والشخص الآخر ردها عليه مرة أخرى، قالوا يجوز ما لم يكن حيلة. والصورة الثانية لو كان اللي ذكرها هنا قال الإمام هو الذي يجمعها، والمقصود بالإمام يعني نواب الإمام، فلو افترضنا أن في جهة تجمع زكاة الفطر
واجتمعت زكاة الفطر عند هذه الجهة، وكان ممن أخذت منه زكاة الفطر فقير، ثم قاموا بتوزيع زكاة الفطر مرة أخرى على الفقراء، وأعطي هذا الفقير فعادت الصدقة إليه مرة أخرى، فهذا لا بأس، هذا لا بأس. لكنهم ذكروا قيد ألا يكون في ذلك حيلة، يعني لا يكون الأمر مرتب على أني أعطيك زكاة الفطر وتردها لي مرة أخرى، فأنا أخرجها وأنت تردها. فأما إذا كان بهذا الترتيب وبهذا الأمر فلا، لأن هذه شعيرة وهي أمر مفروض وواجب، وليس للإنسان فيه خيرة، ولا يجوز فيه التحيل، والحيلة في الشرع ممنوعة إلا في مواضع منصوص عليها ومبينة. طيب لو قالوا لو عادت زكاة الفطر للإنسان بالشراء، اشتراها، فهذا أيضا لا يجوز. قالوا لأن عمر رضي الله عنه أعطى رجلا فرسا زكاة، ثم أن هذا الرجل الذي أعطاه عمر الفرس أهمله، فعمر كأن أحسره الفرس لما أهمله هذا الفقير، فأراد أن يستعيده بأن يشتريه منه مرة أخرى، فسأل النبي صلى الله عليه وسلم، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم لا تشتريه ولا تعد في صدقتك، وإن أعطاكه بدرهم فإن العائد في صدقته كالعائد في قيئه. بقي عندنا إذا عادت الصدقة أو زكاة الفطر بالإرث، عادت بالإرث، فهذا قالوا يجوز، لأن الإرث لا تدخل الإنسان فيه، وإنما هو أمر قهري يسمونها الملك القهري. نعم. ولو عادت له شيخ بالشراء بدون ما يدري من صدق، إذا كان لا يدري لا إشكال، أي نحن نتكلم عن شيء مرتب يعني يدري. باب إخراج الزكاة. يجوز لمن وجبت عليه الزكاة صدقة تطوعا قبل إخراجها، ويجب إخراج الزكاة على الفور مع إمكانه كنذر مطلق وكفارة، لأن الأمر المطلق يقتضي الفورية، وكما لو طالب به الساعي، ولأن حاجة الفقير ناجزة والتأخير يخل بالمقصود، وربما أدى إلى الفوات إلا لضرر كخوف رجوع ساعي أو على نفسه أو ماله ونحوه، وله تأخيرها لأشد حاجة وقريب وجار، ولتعذر إخراجها من المال لغيبة ونحوها، فإن منعها أي الزكاة. طيب هنا ذكر مسألتين. المسألة الأولى قال يجوز لمن وجبت عليه الزكاة الصدقة تطوعا قبل إخراجها، يعني عندنا شخص تجب عليه الزكاة، سواء كان عنده غنم سائمة بهيمة الأنعام، غنم أو إبل أو بقر، أو عنده حبوب وثمار، أو عنده ذهب وفضة أو أموال ونقود أو عروض تجارة، فهل يصح له أن يتصدق قبل أن يخرج الزكاة؟ يقول المصنف نعم، يجوز له أن يتصدق قبل أن يخرج الزكاة. طبعا المقصود الصدقة إيش؟ تطوعا، لأن الصدقة تطوعا أمر مستحب وليس بواجب على الإنسان، وهو يصح للإنسان أن يتطوع قبل الفرض في حالتين. الحالة الأولى حالة الصلاة الواجبة إذا كان وقتها متسعا، فلو كان الإنسان يريد أن يصلي الظهر ودخل المسجد بعد الأذان وبقي يصلي تطوعا حتى جاء الإمام وصلى بهم، فإنه يصح له أن يصلي هذه التطوعات قبل الفريضة. وكذلك هنا في الزكاة يصح، لكنه لا يصح التطوع قبل الفريضة في الحج ولا في العمرة، بل لا بد أن يؤدي الحج الواجب عليه والعمرة الواجبة عليه، ثم إذا أراد أن يتطوع بعد ذلك فإنه يتطوع. فهذه المسائل ينبغي معرفة الفرق بينها. ففي الصلاة يجوز التطوع ما لم يضق الوقت اللي هو وقت الفريضة، وفي الزكاة يجوز مطلقا، وفي الحج والعمرة ونحوها لا يجوز، وفي الصيام فيه خلاف بين الفقهاء فيه. ثم ذكر مسألة أخرى وهي حكم إخراج الزكاة، هل هو على الفور أم على التراخي؟ والمقصود هنا لو أن الإنسان حدد له شهر رمضان من كل سنة يخرج الزكاة فيه، فمثلا 1 رمضان أكمل الحول، فنقول يجب عليك أن تخرج الزكاة في 1 رمضان، ولا يجوز لك أنك تؤخرها
إلى 1 شوال، إلى 1 ذي القعدة، إلى 1 ذي الحجة، الواجب هو أن يخرجها على الفور. ولذلك قال ويجب إخراج الزكاة على الفور مع إمكانه. لاحظ أنه قال مع إمكانه، يعني لو كان هناك عذر فأخرها لأجل عذر فإنه يجوز. قالوا مثل لو كان عنده بهيمة أنعام، وهذه بهيمة الأنعام بعيدة عنه ويحتاج وقت حتى يصل إليها، فلا إشكال لو أخر إخراج الزكاة مثلا 2 3 10 أيام حتى يصل إلى إخراج الزكاة. تفضل. في المثال السابق أنه ما يجوز يشتري الصدقة. أي. يصدق، لكن لو أخذها من طرف ثالث مثلا صدقت عليه باعها وأنا علمت أنها هذه صدقت، هل يمكن يشتريها من طرف ثالث؟ نفس المسألة، إذا لم يكن هذا أمر مرتب وليس فيه حيلة لاستعادة هذه الزكاة مرة أخرى فلا إشكال. ولذلك الإمام أحمد نص على هذا رحمه الله فيما روي عنه، وذكره قبله الإمام الحسن البصري، ورد عنه نص في هذه المسألة وغيره. قال كنذر مطلق ويجب إخراج الزكاة على الفور مع إمكانه كنذر مطلق وكفارة. النذر المطلق قالوا مثاله لو قال الإنسان لله علي نذر أن أتصدق ولم يحدد، ما حدد نوع الصدقة، هل يتصدق بمال ولا يتصدق بكتب ولا يتصدق بملابس، ما حدد نوع الصدقة، قال لله علي نذر أن أتصدق، فهذا يعتبر نذر مطلق من وجه ومقيد من وجه، فهو نذر مطلق لم يحدد نوع الصدقة ولكنه مقيد من جهة أنه قيده بالصدقة. وأعم منه لو قال لله علي نذر وسكت فلم يحدد نوع النذر هنا، هل هو صلاة ولا صيام ولا صدقة ولا حج ولا عمرة ولا صلة رحم، فهنا أيضا هذا اسمه نذر مطلق. قالوا النذر المطلق يجب على الفور. وكذلك الكفارة، لو كان على الإنسان كفارة واجبة مثل حلف يمين وحنث في هذا اليمين أو حنث في هذا اليمين فإن عليه الكفارة، ويجب أن يخرج كفارة اليمين التي حنث فيها على الفور. وذكر بعد ذلك جملة من الأدلة على هذه المسألة. الدليل الأول قال لأن الأمر المطلق يقتضي الفورية، وهذه قاعدة أصولية، هل الأمر المطلق يقتضي الفور ولا يقتضي التراخي؟ هو على المذهب يقتضي الفور، وبنوا هذا الفرع على تلك القاعدة. ويقولون بأن الأمر المطلق يقتضي الفور يستدلون عليه بأدلة، منها أن الله جل وعلا لما أمر بالسجود لآدم أمر الملائكة وإبليس امتثل الملائكة ولم يمتثل إبليس فذمه الله على عدم امتثاله. ويستدلون أيضا على ذلك، يقولون لو أن شخصا عنده عبد، كانوا يمثلون قديم بالعبيد والإماء، وأرسله قال ائت لي بمال ولا بطعام، فتأخر هذا العبد، يذمه ولا ما يذمه؟ يذمه. ومثله الآن لو أرسلت ولدك يجيب لك حاجة فتأخر، فإنك تجد في نفسك على ابنك لما تأخر في الاتيان بالحاجة، فأوامر الله جل وعلا أولى من أوامر البشر. فهذا الدليل الأول، وهو مبني على قاعدة الأمر المطلق يقتضي الفورية. قالوا وكما لو طالب بها الساعي، هذا أيضا دليل آخر. يقولون لو أن الساعي وهو الذي يبعثه الإمام ليجمع الصدقة من الناس الذين تجب عليهم الزكاة، فالساعي معروف حتى الآن لما يجي الساعي يجي في خطاب نواب القبائل إن السعاة يكونون في منطقتكم في يوم كذا وكذا، فمن كان عنده زكاة يؤديها لهم. طبعا السعاة يأخذون الزكاة من الأموال الظاهرة، يأخذونها من الإبل من البقر من الغنم، هذا اللي عليه العمل الآن. فلو شخص تأخر فإنه يمكن يقال هذا تأخر ويستحق اللوم والعتاب ونحوه، فهذا هو الدليل الثاني. قالوا الدليل الثالث لأن حاجة الفقير ناجزة، والتأخير يخل بالمقصود وربما أدى إلى الفوات. فربما أن الإنسان لما تجب عليه الزكاة ويتأخر في إخراجها ربما يطرأ عليه ضرر، يمرض فيصرف هذا المال كله فيكون أخل بحق للفقير، أو يفلس، أو يصبح عليه ديون والتزامات، فهذا
هذه حكمة من الحكم التي فرضت لأجلها الزكاة على الفور. إذن هذه 3 أدلة ذكرها المصنف، ثم ذكر الاستثناء متى يجوز التأخير. قال إلا لحاجة قال إلا لضرر كخوف رجوع ساع أو على نفسه أو ماله ونحوه. ذكر الحالة الأولى وهي حالة الضرر. طبعا ذكر 3 حالات: الحالة الأولى الضرر، والحالة الثانية إذا كان لغرض صحيح، والحالة الثالثة إذا تعذر إخراجها من المال لغيبته ونحوه. حالة الضرر ذكر لها أمثلة. المثال الأول قال كخوف رجوع ساع. مثاله قالوا لو أن هذا الذي يجمع الزكاة من الإمام يخشى أنه يرجع مرة أخرى، فيخشى أنه يعطيه الزكاة الآن ثم يرجع مرة أخرى يطالبه بالزكاة، فإذا طالبه مرة أخرى قد لا تكون عنده بينة على أنه قد أعطاه الزكاة، فإذا خشي أن يرجع عليه الساعي مرة ثانية فإنه يؤخرها. الأمر الثاني قالوا لو كان يخشى على نفسه أو على ماله. قالوا مثل لو كان يخشى أن تختل نفقته الواجبة على من تجب عليه نفقتهم كأولاده وذريته ونحوه. واستدلوا بأثر عن عمر رضي الله عنه أنهم احتاجوا عاما فلم يأخذ منهم الصدقة وأخذها منهم في السنة الأخرى. فعمر رضي الله عنه تعرفون أنه له تطبيقات كثيرة في إعمال المصلحة، فهو لما رأى أن الناس في حاجة وفي فقر وليس لديهم ما ينفقون به على أنفسهم وذراريهم أخر الزكاة ولم يأخذها منهم عاما كاملا وأخرها إلى سنة لاحقة. ثم قال وله تأخيرها. هذا اللي سميناه غرض صحيح، يعني أن يكون عنده مسبب صحيح أو غرض صحيح لأشد حاجة. يعني لو كان سيخرجها هذا اليوم وهي واجبة في هذا اليوم، الفقير الذي هو شديد الحاجة غير موجود، فقال أنا أؤخرها بكرة وبعد بكرة حتى أني أحصل الفقير الذي هو أشد حاجة، فيقولون نعم يؤخرها ليجد الفقير الذي هو أشد حاجة. ثانيا إذا كان سيخرجها على قريب وهذا القريب غير موجود. لماذا؟ لأنها على القريب صلة ونفقة وصدقة. أي نعم لا تلزمه نفقته. أحسنت. وأيضا هنا قيد ذكرها بعضهم في هذه المسائل: إذا كان تقيد بالزمن اليسير، ألا يكون الزمن طويلا وإنما يكون يسيرا. ثم قال وجار، والجار قالوا لأنه في معنى القريب. والحالة الثالثة إذا تعذر إخراجها من المال لغيبته، ذكرنا هذه صورة سابقة. إذا كان المال ليس عنده الذي سيخرج منه الزكاة وهو غائب ويتعذر إخراجه في الوقت الحالي لأن هذا المال غائب فلا بأس أن يؤخره. فنرجع إلى هذه المسألة، وهو أن إخراج الزكاة الواجبة هو على الفور، وهذا الأصل لأن مقتضى الأوامر في الشرع الفورية. ويستثنى من ذلك إذا كان هناك ضرر أو كان هناك غرض صحيح أو كان هناك تعذر لإخراج الزكاة من المال ونحوه. نعم تفضل. دقيقة بس، في هنا مسألة بناها ابن رجب رحمه الله وهي وجيهة لأن يسأل عنها. يقول ابن رجب: من قال أنه يجوز تأخيرها لمن لا يجد مثلهم في الحاجة لم يبعد على قوله أنه يجوز تأخيرها لشهر يفضل فيه الصدقة أو تفضل فيه الصدقة. وقد يتخرج على ذلك أنه يجوز نقل الزكاة إلى بلد بعيد لقرابة فقراء حاجتهم شديدة. فابن رجب رحمه الله خرج على هذا أو هذه الفروع التي ذكرناها، خرج فرعين. الفرع الأول: لو أن الزكاة واجبة وتحل عندك في شهر شعبان، في 1 شعبان، فقلت أنا أؤخرها شهر إلى رمضان لأنه أفضل، فيقول نعم ممكن يخرج على هذه المسألة. والصورة الثانية: لو عندك فقراء ولكنهم ليسوا في بلدك، في بلد آخر، فيقول نعم يجوز نقلها لهؤلاء الفقراء لحاجتهم. فهذا تخريج ذكره ابن رجب رحمه الله في قواعده. نعم تفضل. نعم صح. أي
أي هذه موجودة، هو الدكتور الغفيري بحثها في نوازل الزكاة، وصورتها زي ما ذكر الشيخ، يعني الجهة المسؤولة تجتمع عندها الأموال تقول أنا أستثمرها وأزيدها ثم بعد ذلك أقوم بتوزيعها. فهذه الذي يعرف أن عندهم فتوى من مجمع الفقه الإسلامي بجواز مثل هذه الصورة، لكنها على المذهب لا تصح. أما على القول الثاني الذي يعملون به فنعم يجوز. فإن منعها أي الزكاة جهلا لوجوبها كفر عارف بالحكم، وكذا جاهل عرف فعلم وأصر، وكذا جاهل وجوبها ولو لم يمتنع من أدائها، وأخذت الزكاة منه وقتل لردته بتكذيبه لله ورسوله بعد أن يستتاب ثلاثا أو بخلا، أي ومن منعها بخلا من غير جهد أخذت منه فقط قهرا كدين الآدمي ولم يكفر، وعزر إن علم تحريم ذلك، وقتل إن احتيج إليه، ووضعها الإمام مواضعها، ولا يكفر بقتاله للإمام. ومن ادعى أداءها أو بقاء الحول أو نقص النصاب أو أن ما بيده لغيره ونحوه صدق بلا يمين. نعم، هذه المسألة وهي مسألة المنع أو منع إخراج الزكاة، وذكر أن لها صورتان. الصورة الأولى أن يمتنع عن إخراجها جحدا لوجوبها، والصورة الثانية أن يمتنع عن إخراج الزكاة بخلا وكسلا وتهاونا. فالصورة الأولى إذا امتنع عن إخراج الزكاة جحدا لوجوبها. إيش معنى جحدا لوجوبها؟ يعني يقول ليس في الإسلام شيء اسمه الزكاة وأنا لا أقر بها ولا أعترف. فما حكمه؟ ذكر المصنف له 3 أحكام. الحكم الأول أنه يكفر بشرطه، والثاني أن الزكاة تؤخذ منه، والثالث أنه يقتل ردة. طيب، يكفر بشرطه، ما هو شرطه؟ قال أيوة عارف بالحكم، أن يكون عارفا بالحكم. قالوا فيكفر لتكذيبه لله ولرسوله ولإجماع الأمة، وقد نقل الإجماع على كفره ابن عبد البر رحمه الله وابن مفلح في الفروع وغيرهما. قال وكذا جاهل عرف فعلم وأصر، هذا أيضا حكمه مثل حكم الجاحد، وهو الجاهل الذي لا يقول أنا ما أعرف الزكاة علموني، فيعلم ويبين لها أن الزكاة من أركان الإسلام، وأن جحدك لها يفضي بك إلى تكذيب الآيات الواردة فيها في القرآن والأحاديث الواردة في سنة النبي صلى الله عليه وسلم وعمل الأمة وإجماعهم على إخراجها، فيصر، فهذا حكمه مثل حكم سابق. والثالث قال وكذا جاحد وجوبها ولو لم يمتنع من أدائها، يقول تبغون الزكاة أعطيكم لكن ترى أنا ما أقربها ولا أعترف. واضح الفرق بينه وبين الأول يجحد ولا يخرج، وهذا يجحد ويقول إذا تبغون يطلعها طلعتها، فيقال له أن جحدك هو المؤثر في الحكم. فلو أنك لم تجحد وامتنعت عن إخراجها لكان أهون، لأن هذه الزكاة هي من أركان الإسلام، والنبي صلى الله عليه وسلم في حديث ابن عمر قال بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة. نعم. طيب، الحكم الثاني وأخذت الزكاة منه. أخذت الزكاة منه في الأحوال الثلاثة كلها، سواء جحدها وامتنع عن إخراجها، أو جحدها وقال سأؤديها إذا أردتم، أو كان لا يعلم شيئا عنها وعرف وأصر. هذه الأحوال الثلاثة. وأخذت الزكاة منه وقتل، يقتل أيضا في الأحوال الثالثة. يقتل ماذا؟ ردة، لأن هذه تعتبر من مسائل الردة. قال لردته بتكذيبه لله ورسوله بعد أن يستتاب 3. قال صلى الله عليه وسلم أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا قالوها عصموا مني دماءهم وأموالهم. فدل على أن عصمة الدماء والأموال تتحقق بهذه الأمور، ومنها إيتاء الزكاة. نعم. الصورة الثانية إذا كان لا يجحد وجوب الزكاة لكنه لا يخرجها بخلا أو تهاونا، فما حكمه؟
رتب عليه 4 أحكام. قال: تؤخذ الزكاة منه، والحكم الثاني لا يكفر، والحكم الثالث يعزر، والحكم الرابع يقاتل إذا احتيج إلى قتاله. قال: أو بخلا، أي ومن منعها بخلا من غير جحد أخذت منه فقط قهرا. إيش معنى أخذت منه فقط؟ أيوة، تؤخذ منه الزكاة فقط دون زيادة، لأنه جاء في بعض الأحاديث: إن آخذوها منه وشطر ماله. فهل تؤخذ الزكاة مع شطر ماله؟ ولذلك اختلفوا أيضا في شطر ماله، ما المقصود؟ هل المقصود شطر ماله كله؟ يعني لو كان عنده 100,000 وزكاة 100,000 كم؟ 2500، فالقدر الواجب 2500 في 100,000. فهل نأخذ 2500 فقط ولا نأخذ 50,000 شطر ماله؟ فالمذهب يقول لا، نأخذ الزكاة فقط اللي هي 2500. أيوة نعم، طبعا هذا مذهب الأئمة الأربعة، أنه الزكاة تؤخذ منه فقط ولا يؤخذ منه زيادة على ذلك. في رواية أخرى عن الإمام أحمد انتصر لها ابن القيم أنه يؤخذ عليه زيادة شطر ماله. وقلت لكم شطر ماله هنا اختلفوا، هل المقصود شطر ماله مثلا 100,000 نأخذ 50، ولا شطر ماله الذي سيخرجه في الزكاة، فنأخذ 2500 ثم نأخذ 1250. وذلك ابن القيم وجهها هذه كلها، واستدلوا بما جاء في حديث بهز بن حكيم عن أبيه عن جده: من منعها فإن آخذوها وشطر ماله عزمة من عزمات ربنا ليس لآل محمد منها شيء. وهذا أخرجه أبو داود. طيب، هل الإمام أحمد ما كان يعرف هذا الحديث؟ يعرفه، ولذلك الإمام أحمد سئل عن هذا الحديث فماذا قال؟ قال: هو عندي صالح الإسناد لكن لا أدري ما وجهه. نعم. وذكر ابن قدامة في المغني الأوجه في الإجابة عنها، ومنها أنه كان في بداية الإسلام عندما كانت العقوبات بالمال جائزة ثم نسخ جوازها. فهذه المسألة مسألة يعني لها علاقة بما ذكر الشيخ، وهي التعزير بالمال، ولها فروع كثيرة، وابن القيم رحمه الله ذكرها في أكثر من كتاب له وناقشها مناقشة مطولة. إذن هذا الحكم الأول أنها تؤخذ منه، الذي عليه الأئمة الأربعة أنها تؤخذ فقط، ليس هذا مذهب الحنابلة بل مذهب الأئمة الأربعة، أن الزكاة تؤخذ منه فقط قهرا يعني بدون استئذان منه وبدون رغبته، كدين الآدمي. ولم يكفر، قالوا ولا يكفر لأن اتفاق الصحابة على ذلك. في حديث عبد الله بن شقيق قال: لم يكونوا يعني أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يرون شيئا من الأعمال تركه كفر غير الصلاة. فهذا فيه إجماع من الصحابة رضي الله عنهم. والأمر الثالث يعزر إن علم تحريم ذلك، وقوتل إن احتيج إليه، ووضعها الإمام مواضعها. يقول: يقاتل إن احتيج إلى قتاله، ويستدلون على ذلك بفعل أبي بكر الصديق رضي الله عنه، فإنه قاتل أهل الردة وقال: والله لو منعوني عقالا أو عناقا كانوا يؤدونه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لقاتلتهم عليه. ووضعها الإمام مواضعها، ولا يكفر بقتاله للإمام. إيش معنى ولا يكفر بقتاله للإمام؟ أيوة نعم، قالوا للحديث السابق، ولأن بعض الصحابة رضي الله عنهم منهم عمر لما أراد أبو بكر الصديق رضي الله عنه أن يقاتل من امتنع عن أداء الزكاة، تردد عمر في البداية وما كان موافقا على رأي أبي بكر الصديق، ثم بعد ذلك شاركه في هذا الأمر. والذين امتنعوا عن الزكاة، هذا نقل مهم، الذين امتنعوا عن الزكاة في زمن أبي بكر الصديق كانوا يجحدون وجوبها، ودليل ذلك أنهم قالوا: نؤديها لرسول الله صلى الله عليه وسلم لأن صلاته سكن لنا وليس ذلك لغيره. والشافعي رحمه الله يقول: أهل الردة بعد رسول الله ضربان، منهم قوم كفروا بعد إسلامهم مثل طليحة ومسيلمة، ومنهم قوم منعوا الصدقات مع إسلامهم، فإن قال قائل: ما دل على ذلك والعامة تقول لهم أهل الردة،
قال الشافعي هو لسان عربي، والردة أي ارتداد عما كانوا عليه، وارتدادهم هنا بمنع حق كانوا يؤدونه. فانظر كلام الشافعي رحمه الله وتوجيه لهذه المسألة. فهو يوجه الشافعي هنا لماذا سموا أهل الردة، يقول ليسوا كلهم مرتدين، يعني ليسوا كلهم كفروا، بل منهم من كفر ولم يسلم ومات كافرا، ومنهم من بقي على إسلامه لكنه امتنع عن أداء الزكاة. طيب هل امتناعه عن أداء الزكاة جحد ولا بخل؟ الذي يقوله الإمام أحمد أنه جحد، والذي يقوله الشافعي أنه بخل. نعم، فهذا خلاصة الكلام الذي نقلته هنا. يقول ومن ادعى أداءها أو بقاء الحول، ادعى أنه أدى الزكاة يعني أعطاها، أو أن الحول جاء الذي يجمع الزكاة قال أعطنا زكاتك، قال باقي شهرين، السنة ما اكتملت. أو نقص النصاب، قال النصاب ما هو مكتمل عندي. أو أن ما بيده لغيره، يقول هذه الأموال، هذه الشياه اللي عندي أو هذا المال اللي عندي هذا ما هو لهذا الديانة، لأصحاب الديون. قال صدق بلا يمين، يعني من الذي يصدق؟ صاحب الزكاة يصدق ولا يحتاج أن يحلف في هذه المسألة. قالوا لماذا؟ قالوا لأن الإنسان الآن لو قلت لشخص صل الظهر قال صليت، هل تحتاج أنك تقول احلف أنك صليت؟ ما يحتاج، هذه عبادة بينه وبين الله يثاب عليها ويعاقب على تركها. نعم تفضل. ولا يكفر بقتال الإمام، أي معناه أنه قد وجوبه ليس بخلاف. أي نعم، هذا على التوجيه، والتوجيه اللي ذكرته من نقل الشافعي هو وجه المذهب. إذ لو كان يعني جاحد كان يكفر، حتى لو بقتال الإمام يكفر أصلا من الأساس. صحيح، صدقت. نعم، وهذا الوجه هو المذهب أصلا، ليس المذهب على رأي الإمام أحمد أنهم كانوا جاحدين. نعم. أي. وتجب الزكاة في مال صبي ومجنون لما تقدم، فيخرجها وليهما في مالهما كصرف نفقة واجبة عليهما، لأن ذلك حق تدخله النيابة، ولذلك صح التوكيل فيه. هذه مسألة لو كان عند الإنسان ابن صغير أو قريب صغير وهو وصي عليه أو مجنون وله مال، فإن الزكاة تجب في مال هذا الصغير أو هذا المجنون، لأن الزكاة تتعلق بالمال ولا تتعلق بالشخص نفسه. ومن الذي يتولى إخراجها؟ يتولى إخراجها الولي، ولذلك يقول وتجب الزكاة في مال صبي ومجنون لما تقدم، وهذا تقدم ذكره. فيخرجها وليهما في مالهما كصرف نفقة واجبة عليهما، لأن ذلك حق تدخله النيابة، ولذلك صح التوكيل فيه. كصرف نفقة واجبة عليهما، هذا تفسير دقيق. قالوا الآن لو أن عند الإنسان ابن، وهذا الابن له مال والأب فقير، طيب كيف وصله المال؟ ورثه أو أعطيه مكافأة أو أعطيه جائزة أو نحو ذلك، فبغض النظر كيف وصل هذا المال لهذا الطفل الصغير. طيب وهذا الأب فقير، هل نوجب على هذا الابن النفقة على والده الفقير؟ طيب هو صغير، قالوا نوجبه في ماله، هذا معنى كصرف نفقة واجبة عليهما. فالآن الصورة واضحة ولا أعيدها؟ الصورة لو كان عندنا طفل صغير له مال ووالده فقير، ومعروف أن الأب إذا كان فقير والابن عنده مال صارت نفقة الأب على ابنه واجبة، ليست مستحبة بل واجب. طيب هذا الابن لا يستطيع التصرف في ماله، التصرف بيد الأب الفقير، فيقولون الأب الفقير يتصرف في هذا المال بقدر النفقة التي يحتاجها ولا يزيد على مقدار النفقة. نعم. تكون يا شيخ تكون قياسا على اليتيم اليتيم، اللي هو دون البلوغ صغير مثلا، اليتيم وليه فقير فليأكل بالمعروف، إذا كان يتيم لا، شوف هو نفقة الأقارب على بعضهم هذه مقيدة بالنسبة للابن، تجب
نفقة الابن على والده إن كان الأب فقيرا والابن غنيا، والعكس تجب نفقة الأب على ابنه إذا كان الأب غنيا والابن فقيرا. أما نفقة الأقارب على بعضهم فهذه لها شروط أخرى، يعني هم يذكرونها في باب النفقات ويذكرون من شروطها ألا يكون هناك أمر مستحق، ويقصدون بالأمر المستحق يعني ألا تجب النفقة بأمر آخر كزوجية أو رق أو ملك أو نحوه. ففي فرق بالنسبة للمسألة في القياس، لكن لأن إذا قلنا اليتيم هنا هو قالوا من فقد والده وهو دون البلوغ، فمعناه أنه لم يبلغ، هذا تعريف اليتيم، من فقد والده دون البلوغ. فإذا كان هذا اليتيم ابنا لهذا الشخص الذي هو متصرف في المال فيجوز له أن يأخذ من هذا المال ما يتصرف به فقط دون الحاجة لزيادة. أي صحيح، نعم. إذا كان الأب فقير بهذا القيد، يعني يقول مثلا ذكرت قبل قليل قد تأتي مكافأة، يقول أطفال مغوليين أو أطفال عندهم إعاقة تصرف لهم الدولة مكافآت، فمثل هذا الطفل الذي تصرف له الدولة مكافأة هل للأب أن يأخذ من هذه المكافأة ويصرف منها؟ فنقول نعم، إذا كان الأب محتاجا إلى هذا المال فإنه يأخذ منه. طبعا في وجه آخر أن هذا المال كله أصلا لوالده وللأب أن يتصرف به سواء كان محتاجا إليه أو غير محتاج إليه، لكن هذا بعد البلوغ، يعني كونه يتصرف بما يريد هذا بعد البلوغ، فإن الابن وما ملك لوالده، لكن قبل بلوغه هنا يقع الحرج، أما بعد البلوغ فلا إشكال. فلو كان غنيا مثل هذا إيه؟ وتصرف له مكافأة وكان الأب غني فيبقى المال له ويصرف الأب عليه أيضا. ويصرف، نعم، ويصرف الأب عليه، نعم، أحسنت. ولا يجوز إخراجها أي الزكاة إلا بنية من مكلف، بحديث إنما الأعمال بالنيات، والأولى قبل النية بدفع، وله تقديمها بزمن يسير كالصلاة، فينوي الزكاة أو الصدقة الواجبة ونحو ذلك، وإن أخذت منه قهرا أجزأت ظاهرا، وإن تعذر وصول إلى المالك لحبس أو نحوه فأخذها الإمام أو نائبه أجزأت ظاهرا وباطنا. هذه مسألة النية في إخراج الزكاة، والنية شرط في الأعمال ومنها الزكاة، ولذلك قال لا يجوز إخراج الزكاة إلا بنية من مكلف، والنية لا تصح إلا من المكلف، وغير المكلف قلنا يخرجها الولي، لحديث إنما الأعمال بالنيات. قالوا ولأن الزكاة عبادة تتكرر فافتقرت إلى النية، ولأن مصرف المال للفقير له جهات، يقولون حتى تصرف المال للفقير إما أن تصرف صدقة، وإما أن تصرفه نذر، وإما أن تصرف زكاة، فلا بد أن تحديد هذا يكون بإيش؟ بالنية. كما أن الإنسان إذا جاء يصلي قد يصلي الظهر فريضة، وقد يصلي تحية المسجد، وقد يصلي فريضة فاتت عليه، وقد يصلي الضحى، فلا بد أن يحدد بالنية، تحديد ذلك بالنية. قال والأولى قرن النية بدفع، يعني إذا دفعت الزكاة تقرن بها النية مباشرة، وله تقديمها بزمن يسير، ولما قال بزمن يسير يعني خرج الزمن الطويل، فينوي، قال ينوي الزكاة أو الصدقة الواجبة ونحو ذلك. وإن أخذت منه قهرا أجزأت ظاهرا. قبل قليل لما ذكرنا أن الزكاة تؤخذ ممن امتنع من أدائها بخلا قهرا، طيب هو لم ينوي، اختل شرط النية، فقالوا هنا تجزئ ظاهرا. تذكرون عندنا مسألة في الطهارة مشابهة لهذه، لو كانت إنسان تزوج ذمية كتابية، وهذه الكتابية جاءها الحيض أو جامعها وهي ربما هي ليست مسلمة، ما عندها شيء اسمه غسل حيض ولا غسل جماع طيب، فيجبرها، قالوا يجبرها زوجها على الغسل، طيب ليس لها نية، قالوا لا تحتاج لهذه النية، فتكون هناك قهرا وهنا قهرا، فهذه الصورة مشابهة لتلك. نعم.
يقول: وإن تعذر وصول إلى المالك لحبس أو نحوه فأخذها الإمام أو نائبه أجزأت ظاهرا وباطنا. طبعا قبل قليل قال أجزأت ظاهرا، يترتب عليه أن أجزأت ظاهرا يعني ما تؤخذ منه مرة ثانية، بل يكفي هذا. وأما باطنا فهذا أمر بينه وبين الله جل وعلا. في الصورة الثانية لو كان المالك شخص عليه الزكاة وعنده أموال تجب فيها الزكاة ولكنه محبوس أو بعيد أو مسافر، فهذا تؤخذ الزكاة من ماله وتجزئ ظاهرا وباطنا. نعم. تفضل. والأفضل أن يفرقها بنفسه ليكون على يقين من وصولها إلى مستحقها وله دفعها إلى السائل، ويسن إظهارها، وأن يقول عند دفعها هو أي مؤديها وآخذها ما ورد، فيقول دافعها: اللهم اجعلها مغنما ولا تجعلها مغرما، ويقول آخذها: أجرك الله فيما أعطيت وبارك لك فيما أبقيت وجعله لك طهورا. نعم. هنا ذكر أمورا تستحب في إخراج الزكاة، الأمور المستحبة في إخراج زكاة المال. قال: أولا أن يفرقها بنفسه، يعني يتولى هو إخراج الزكاة بنفسه ليكون على يقين من وصولها إلى مستحقها. والله جل وعلا في كتابه الكريم يقول: وإن تخفوها وتؤتوها، يعني بأنفسكم، وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. وجاء في حديث سهيل بن أبي صالح عن أبيه قال: أتيت سعد بن أبي وقاص فقلت: إن لي مال وأريد إخراج زكاته فما تأمرني؟ قال: ادفعها إليهم. فأتيت ابن عمر وأبا هريرة وأبا سعيد فقالوا مثل ذلك. وهذا أخرجه البيهقي وغيره بسند جيد، يعني أن عمل الصحابة رضي الله عنهم على هذا. قالوا: ولأنه نائب عن مستحقها فجاز الدفع إليه. قال: ويسن إظهارها، يسن إظهارها مطلقا سواء فرقها بنفسه أو بغيره، وسواء كان المال ظاهرا أو باطنا. وقد حكى ابن العربي وابن بطال الإجماع على أن الصدقة، صدقة المال الفرض، يستحب إظهارها. قال: وأن يقول عند دفعها هو أي مؤديها وآخذها ما ورد. طيب ما الذي ورد؟ قال: يقول دافعها: اللهم اجعلها مغنما ولا تجعلها مغرما. وهذا يستدلون عليه بحديث أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا أعطيتم الزكاة فلا تنسوا ثوابها، أن تقولوا اللهم اجعلها مغنما ولا تجعلها مغرما. وهذا أخرجه ابن ماجه، وفي سنده مقال يعني فيه ضعف. ولذلك قال الإمام أحمد: أحب أن يقول اللهم بارك أو يقول اللهم تقبل مني، يعني لم يصح عنده شيء في هذه المسألة. قال: ويقول آخذها: أجرك الله فيما أعطيت وبارك لك فيما أبقيت وجعله لك طهورا. وهذا أيضا من المأثور الذي ليس من قول النبي صلى الله عليه وسلم، وإنما يذكره الأصحاب ويتتابعون على نقله، ولعلهم أخذوه من قوله تعالى: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم. والنبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أتاه قوم بصدقتهم قال: اللهم صل عليهم. فلما أتاه آل ابن أبي أوفى قال: اللهم صل على آل ابن أبي أوفى. نعم. وإن وكل مسلما ثقة جاز، وأجزأت نية موكل مع قرب، وإلا نوى موكل عند دفع لوكيل، ووكيل عند دفع لفقير. ومن علم أهلية آخر كره إعلامه بها، ومع عدم عادته لا يجزئه الدفع له إلا إن أعلمه. يقول: وإن وكل، هذا التوكيل في إخراج الزكاة. هذه المسائل كلها في إخراج الزكاة. تكلمنا عن إخراج الزكاة هل هو على الفور أو على التراخي، وعن الامتناع عن إخراج الزكاة على حالتين جحدا وبخلا، وتكلمنا عن شروط إخراج الزكاة والمستحب فيها. الآن التوكيل، هل يصح للإنسان أن يوكل غيره في إخراج الزكاة؟ يقول: يجوز أن يوكل بشرطين. الشرط الأول أن يكون هذا الوكيل مسلما، الشرط الثاني أن يكون الوكيل ثقة. طيب هل يشترط أن يكون الوكيل مكلفا؟ ما ذكر هنا. أيوة، في تصحيح الفروع
والبهوتي في الكشاف والفتوحي في شرحه قالوا نعم لا بد أن يكون مكلفا. فيقول جاز وأجزأت نية موكل مع قرب. مع قرب إيش؟ أيوة، مع قرب الدفع للفقير، مع قرب الزمن الذي تدفع فيه هذه الزكاة للفقير. وإلا يعني إلا لم يكن الزمن قريبا بل كان بعيدا، فلا بد أن ينوي الموكل عند الدفع للوكيل، والوكيل عند الدفع للفقير. فأنت إذا أعطيت زكاتك للوكيل تنوي أنها زكاة، والوكيل إذا قام ووصلها لمستحقها الفقير نوى أنها زكاة. نعم. إذا الوكيل ما أدى الزكاة وعلمت بعدها هل تجب عليك تخرجها مرة ثانية ولا لا؟ إذا لم يؤديها الوكيل وعلمت أنها لم تصل، نعم وجب عليك وترجع الوكيل، ترجع أنت على الوكيل. نعم. يقول ومن علم أهلية آخذ كره إعلامه بها ومع عدم عادته لا يجزئه الدفع له إلا إن أعلمه. هذه أيضا مسألة في إخراج الزكاة. أنت أخرجت الزكاة وتعطيها شخص وهذا الشخص فقير، هل تقول له ترى هذه زكاة ولا ما تخبره؟ هذه هي المسألة، هل تقول له هذه زكاة أم لا تخبره بذلك؟ يقول ومن علم أهلية آخذ كره إعلامه بها، يعني إن كنت تعرف أنت أنه فقير ومحتاج فما تحتاج أنك تخبره. ولذلك الإمام أحمد وغيره والحسن البصري وسعيد المسيب سئلوا قالوا ولما يقرعه يوبخه، يعني يقولون ليش يخبره يقرعه يوبخه، يعني كأنهم يرون أنهم من باب مراعاة مشاعر هذا الفقير أنك لا تخبره. فهذا إذا كان يعلم أنه مستحقا لها، ومع عدم عادته لا يجزئه الدفع له إلا إن أعلمه. يعني لو كان هذا الفقير ما هو من عادته أن يأخذ الصدقات والزكوات ولا يعرف عند الناس أنه فقير، ولكن جاء عليه أمر صار مستحقا للزكاة، لأن الإنسان قد يستحق الزكاة بسبب دين، وقد يستحق الزكاة بسبب إصلاح بين متخاصمين ويدفع مال، وقد يستحق الزكاة إذا كان يريد أن يحج مثلا أو نحوه. فمثل هذه الصور الأفضل أن تخبره بأن هذه زكاة. نعم. تفضل. إذا قلت لم أعلم الأهلية، أنا قلت ومن علم أهلية آخر. إيه. صورة أخرى. إيه. إذا أعطيت ما علمت أهليته، هذا من هل هو فقير أو فقير؟ إذا كنت ما تعرف تخبر، هذه الصورة الثانية. ومع عدم عادته، ترى مرتبطة ببعضها. من علم أهلية آخذ كره إعلامه بها ومع عدم عادته، يعني ليس من عادته أنه يأخذ الزكاة. عرفت شيخ؟ نعم. تفضل. والأفضل إخراج زكاة كل مال في فقراء بلده، ويجوز نقلها إلى دون مسافة قصر من بلد المال لأنه في حكم بلد واحد، ولا يجوز نقلها مطلقا إلى ما تقصر فيه الصلاة، لقوله صلى الله عليه وسلم لمعاذ رضي الله عنه لما بعثه لليمن: أعلمهم أن الله قد افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم، بخلاف نذر وكفارة ووصية مطلقة، فإن فعل أي نقلها مسافة قصر أجزأت، لأنه دفع الحق إلى مستحقه فبرئ من عهدته، ويأثم إلا أن يكون المال في بلد أو مكان لا فقراء فيه فيفرقها في أقرب البلاد إليه لأنهم أولى، وعليه مؤنة نقل ودفع وكيل ووزن. نعم. هذه مسألة إخراج الزكاة من جهة المكان، أين تخرج؟ قال والأفضل إخراج زكاة كل مال في فقراء بلده. فإذا كان مثلا الإنسان له مال في أبها فيخرج زكاة في فقراء أبها، وإذا كان في مكة ففي فقراء مكة، وهكذا. قال ويجوز نقلها إلى دون مسافة قصر من بلد المال. يعني عندنا ثلاث حالات: إما أن يخرجها في البلد نفسه الذي تجب الزكاة فيه، فهذا هو الأولى والأكمل. الحالة الثانية أن يكون إخراجها إلى دون مسافة القصر، يعني يخرجها من بلده أقل من 85 كيلو، مسافة أقل من 85 كيلو، فأيضا يجوز. الحالة الثالثة إذا كانت أكثر،
فهذه هي التي يقول ولا يجوز نقلها إلى ما تقصر فيه الصلاة. طيب، يعني نقل الزكاة وإخراجها إلى خارج البلد وإلى خارج مسافة تزيد على مسافة القصر، هذا لا يجوز. لماذا؟ ذكروا 3 أدلة على هذه المسألة. الدليل الأول أورده المصنف هنا، وهو قوله صلى الله عليه وسلم عليكم السلام لمعاذ لما بعثه لليمن: أعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم. فقال تؤخذ من الأغنياء وترد على الفقراء من البلد نفسه. والدليل الثاني ما أخرجه أبو داود وابن ماجه من حديث عمران بن حسين أن زيادا أو بعض الأمراء بعثه على الصدقة، فلما رجع قال: أين المال؟ قال: وللمال أرسلتني، إنما أخذناها من حيث كنا نأخذها على عهد رسول الله، ووضعناها حيث كنا نضعها على عهد رسول الله. فهذا دليل أثري، يعني من المأثور عن الصحابة رضي الله عنهم. والدليل الثالث أن الغالب أن فقراء أهل كل مكان لا يعلم بهم إلا أهلهم، فقالوا هذا مرجح، لأن وإذا نقلناها وأخرجناها أدى إلى احتياج فقراء البلد نفسه. وهذا وفاقا للشافعية، يعني هذا مذهب الحنابلة ومعهم الشافعية في هذه المسألة. أذان باقي. قال: بخلاف نذر وكفارة ووصية مطلقة. قالوا النذر هنا والكفارة والوصية المطلقة إذا كانت كلها 3 يجوز أن تخرجها في بلدك ويجوز أن تخرجها خارج بلدك. فلذلك لو قال لله علي نذر أن أتصدق بكذا وهو من أهل أبها، فيجوز أن يخرج النذر في أبها ويجوز أن يخرجه في غير أبها، إلا إذا كان مقيد. إذا قيده لله علي نذر أن أخرج صدقة على فقراء أبها، خلاص صارت مقيدة بفقراء أبها. نعم. شيخ مسألة. تفضل. وفي سبيل الله مثلا الجيش نعم. برا البلد. أي. كيف أقدر أخرجها لهم ولا لا؟ أي، يتكلم الشيخ عن مصرف في سبيل الله. طبعا مصرف في سبيل الله الذي اتفق عليه الفقهاء أنه المصرف الأول هو الجهاد. والصورة اللي ذكرها الشيخ مثل المرابطين على الثغور، الإمام أحمد وغيره نصوا على أنهم أولى من تخرج لهم الزكاة. فهؤلاء إذا كانوا يستحقون الزكاة لأجل هذا الأمر فإنها تخرج لهم ولو كانوا خارج البلد. إنما المقصود الآن بالفقراء والمساكين الذين في البلد. أما إذا كانوا يستحقونها بموجب آخر، سيأتينا في الدرس القادم إن شاء الله مسألة: إذا عندك زكاة مال هل تعممها على كل أهل الزكاة؟ يعني تعطي الفقير منها وتعطي المسكين وتعطي ابن السبيل وتعطي في سبيل الله، ولا تصرفها مصرف واحد؟ هذه أيضا مسألة ستأتي إن شاء الله في الدرس القادم بإذن الله عز وجل. لكن بالنسبة لهؤلاء الذين هم على الثغور فتصرف لهم الزكاة، وعليه الفتوى، فتوى الشيخ بن باز رحمه الله وفتوى الشيخ المفتي الآن واللجنة الدائمة، كلهم على هذه المسألة. يقول: فإن فعل نقلها مسافة قصر أجزأت وأثم. أجزأت لأنها دفعت إلى مستحقها، وهو يأثم لأنه قصر فلم يخرجها على فقراء البلد. نعم. إلا أن يكون المال في بلد أو مكان لا فقراء فيه، فيفرقها في أقرب البلاد إليه لأنهم أولى. فإذا كان المال في بلد أو مكان ليس فيه فقراء، فهنا نقول خلاص ما عندك فقراء، انتقل إلى أقرب البلاد. أبها ليس فيها فقراء، انتقل مثلا إلى أقرب منطقة إلى أبها، مثلا نقول ظهران الجنوب أو محاي العسير، لأن هذه مسافة قصر، وهكذا. وعليه مؤنة نقل ودفع وكيل ووزن. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.